السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس أجد فهم اللغة الفرنسية لأصحاب الجهوي. ودرسنا اليوم هو لا بوîte à merveille. كيف نجيب على الأسئلة بطريقة بسيطة وسهلة ومفيدة. ولكن أولا يجب أن نعرف أن الامتحان الجهوي ينقسم إلى قسمين، أي أسئلة هي عبارة عن أسئلة مباشرة من خلال النص، وهناك لا برودكسيون إكريت الذي هو على 10 نقاط. ولكن من أجل معرفة كيفية كتابة الإنشاء فإنني أنشأت فيديو خاص بلا برودكسيون إكريت، هو موجود في القناة، سيسهل عليكم الأمر أنكم تحصلوا على 10 نقاط بطريقة سهلة، وأنكم تكتبوا الإنشاء نتاعكم بواحد الطريقة اللي متماسكة وجيدة، وأن المصحح يعطيكم النقطة كاملة. بالنسبة لما يخص لو تكست اي اللي غادي نشوفو بالنسبه لي رومون اللي تيتعطاو لنا، باغ اكزومبل الا خدينا مثال نتاع لا بوîte à merveille، غادي يقول لنا لا فيش دو ليكتور. شكون هي لا فيش دو ليكتور؟ خصنا نحددو المكونات نتاع داك الرومون، شكون هو الكاتب، فين كتبها، اش من عنوان عنده، شنو هما العناوين نتاع لي رومون الاخرين اللي عنده، فوقاش زاد، فوقاش مات، الى اخره. وهذا الشيء اللي غادي نركزوا عليه في هذا الفيديو، وغادي نوضحوه، وغادي ان شاء الله ما يكمل الفيديو حتى تكونوا ضابطين ان شاء الله لا بوîte à merveille. لذلك اولا قبل ما نشوفوا هاد الامور هادو اللي هضرنا عليهم، لا بوîte à merveille اي ان رومون اوتوبيوغرافيك تاع احمد السفريوي. يعني هاد لا بوîte à merveille هي واحد الروايه نتاع السيره الذاتيه نتاع احمد السفريوي. فوقاش تنشرت؟ إلي بيبليي en 1954 et qui appartient à la littérature marocaine d'expression française. عقلوا على هاد المصطلحات. هي رومون، سيتادير لا بوîte à merveille هي رومون اوتوبيوغرافيك تاع السيره الذاتيه. شكون اللي كتبو؟ احمد السفريوي. وما تنساوش هادوي على فان باش تكتبوا مزيان الاسم تاعو حيت تحط لكم في الامتحان. تنشرت هاد الروايه في 1954، وهاد الرومون هذا il appartient à la littérature marocaine d'expression française. لو ناراتور، شكون هو لو ناراتور؟ هو الراوي، هو اللي تيحكي الحكايه. ايطون سيدي محمد، هو سيدي محمد، سميتو سيدي محمد، عنده 6 سنين. لا بوîte à merveille a un point de vue interne، يعني من الداخل تتحكى لنا باردون et un registre de langue coron، يعني لو ريجستر المستعمل هو كورون، ماشي فاميليال وماشي سوتوني. يعني ماشي سوتوني هي كلاسيك، ماشي ديك لا لونغ اللي هي بحال تنقولوا اللغه الفصحى. Ce roman contient 12 chapitres، فيه 12 chapitres. Il traite comme thème la famille et la solitude، يعني تيتريتي شكون هو الثيم تاعو اللي باينين اللي واضحين. كاين لا فامي وكاين لا سوليتود هي العزله. بالنسبه لديك لافيش دو ليكتور واللي خصنا نركزوا عليها، وحاولوا تصوروها عندكم في التليفونات تاعكم، وهذا الشيء اللي تحط في الامتحان. لو تيتر دو لوفر لا بوîte à merveille، وما تنساوش الاس تاع لا فان، لا بوîte à merveille. La date d'écriture ou la date de parution، la date d'écriture هي تاريخ الكتابه، ولا date de parution هي تاريخ الظهور تاع هذاك ولا النشر تاع هذه الروايه. غير باش ما تبقاش تزاقلوا بيناتهم، تكتبات في 1952، زيدها عامين هي فين تنشرت 1954. يعني الفرق ما بين الكتابه والنشر هي سنتين. دائما عقلوا على سنتين، وغادي تعرفوا مزيان بلي ان هذيك تكتبات في 1952 وتنشرت في 1954. شكون اللي كتبها؟ احمد السفريوي. لاش اش من السياكل لاش تنتمي لو 20 سياكل، سيتادير تزاد في 1915 في فاس، ومات في 2004 في الرباط. لو جونغ نتاع هاد لا بوîte à merveille هو رومون اوتوبيوغرافيك. عقلوا عليها، يقول لك شكون هو لو جونغ، نقول له سي لو رومون اوتوبيوغرافيك. هذا سي ان ريسي على بروميير بيرسون. علاش على بروميير بيرسون؟ لان احمد السفريوي اللي هو سيدي محمد تيهضر بلسانه هو، داكشي اللي نقولوا على بروميير بيرسون. لو ناراتور يعني الراوي اللي هو سيدي محمد، قلنا كما هضرنا قبل انه واحد الدري نتاع ولد 6 سنين، ولكن بارفوا تياخذ الدور نتاع ناراتور ادولت نتاع واحد الراوي راشد، يعني كبير مره ماشي دائما. لو طون دي فيرب utiliser في هاد الرومون كاين لامبافي والباسي سامبل. هادو هما الاغلبيه نتاع لي فيرب اللي كاينين في هاد الرومون، هادو تلقاوهم في لامبافي وفي الباسي سامبل لان ستا ريسي. ولكن مره تلقاو ان دوك لي فيرب مصرفين في البريزون. علاش؟ لان تنجبدو تنقولوا بان كاين لا بريزونس نتاع لو ناراتور ادولت، يعني داك الرشيد مره راح تيبان داك لو ناراتور داك الراوي الرشيد تيستعمل البريزون.
لو نومبر دي سيزون، هذه مهمه باش نحددوا الباساج نتاع داك لو تكست اللي عطاونا في الامتحان فين كاين عندنا في هذا الرومون 3 سيزون، 3 نتاع الفصول. كاين ليفير اللي هو الشتاء، كاين لو برانتون الربيع، وكاين ليتي. سي كلير باين واضح. واخا شكون هما لي بيرسوناج برينسيبو، يعني الشخصيات الرئيسيه في ذاك الرومون، راه يقدروا يعطيهم لكم، يقول لك عطيونا مثلا جوج تاع شخصيات رئيسيه ولا ثلاثه ولا واحد الى اخره. كاين هو لو بيرسوناج برينسيبال، كاين سيدي محمد، كاينه سا مير زبيده مو، كاين سون بير عبد السلام المعلم عبد السلام، كاين لا فويونت شوافه، كاين دريس العواد جارهم. وهذا الشيء كامل غادي نشوفوه في واحد نشوفوا المنزل نتاعهم هنايا في هذا الفيديو. كاين مراته رحمه، كاين بنت زينب اللي هي كبيره على سيدي محمد بعام، لان عليها 7 سنين وسيدي محمد عنده 6 سنين. وركزوا على هاد الحيتيات هادو تنهضر عليهم دابا. كاينه فاطمه بوزويه، كاينه لاله عيشه، كاين الفقيه لو ميغر الفقيه نتاع الجامع والميتر اللي تيقري الدراري. بالنسبه لي فيغور دو ستيل، وهنا راه خصكم تركزوا على لي فيغور دو ستيل. راني درت واحد الفيديو ووضحت فيه وشرحت فيه بواحد الطريقه مبسطه جميع لي فيغور دو ستيل اللي يمكن لكم تعتمدوا عليها في الامتحانات. حاولوا ترجعوا للفيديو تاع لي فيغور دو ستيل اللي عندي في القناه، وغادي تسهل عليكم المراجعه والامتحان نتاع الجهوي. كاين بالنسبه لي فيغور دو ستيل اللي مستعملين في هذا الرومو هذا، كاين لا كومباريزون المقارنه، لا ميتافور و لي بيربول. حاولوا باش تفهموهم، رجعوا للفيديو وغادي تفهموهم مزيان. هذا هو المنزل كما تلاحظوا قدامي، هذا هو المنزل الاساسي اللي دارت فيه الاحداث، اغلبيه الاحداث يعني دار شوافه. هذا لو برومي، هذا الريد شوسي، هذا لو بروميي ايتاج، وهذا لو دوزيام ايتاج اللي مفروق على جوج تاع الديور. واحد الدار غادي نشوفوها شكون لا فامي فيها جوج لي فامي، كاين جوج لي فامي في الدوزيام ايتاج، كاين لا فامي 1 ولا فامي 2 غادي نشوفوهم دابا. بالنسبه للريد شوسي يعني السفلي كما تتعرفوا ساكنه فيه الشوافه، لا فويونت او لا طونط كنزه، هادو شخصيه وحده. شوافه ولا لا فويونت ولا طونط كنزه شخصيه وحده، هي اللي ساكنه في هذا الريد شوسي، وهي القديمه، ماشي الدار ماشي نتاعها ولكن هي اقدم ساكن في هذا الدار، هذا في دار الشوافه. كاين لو دوزيام ايتاج، كاين لا فامي دو رحمه اللي راجلها لو ماري نتاعها دغيس العواد، وبنتهم هي زينب اللي هضرنا عليها قلنا عندها 7 سنين. علاش درت لكم هذا الرسم وكذا؟ باش سهل عليكم الشيما نهار الامتحان. غادي تبقاو تفكروا هذا المنزل هذا، غادي تحاولوا تجاوبوا على الاسئله بطريقه سهله وتجيبوا النقاط نتاعكم ان شاء الله، وتحصلوا على اعلى نقطه في الفرنسيه اللي غادي تهزكم ان شاء الله في الجهوي. كاين في الدوزيام ايتاج كاين لا فامي دو ناراتور يعني نتاع حمد السفريوي اللي هو سيدي محمد. كاين الاب نتاعو المعلم عبد السلام، وكاينه الام نتاعو لاله زبيده. لا فامي اللي كانت جارتهم وساكنه حداهم هي لا فامي نتاعاش لا فامي دعلال لو جاردينيي فاطمه بوزويه. صافي هنا راه واضحه الامور. قال لكم مثلا هضر لي على شوافه تقول له الى بيت تتسكن في الريد شوسي، ساكنه مع لا فامي نتاع رحمه الى فامي دو سيدي محمد ولا فامي دو علال. باغ اكزومبل الا هضر لك شكون، يقول لك شكون هي رحمه، غتقول له رحمه سي لا فام دو دريس العواد اي لا مامون دو زينب. مثلا دريس العواد سي لو ماري دو رحمه اي لو بير دو زينب. هكا دابا الا قال لكم شرح لي شكون هذا البيرسوناج، عطي غير جوج كلمات غادي يحط لك النقطه الاستاذ او المصحح. باغ اكزومبل قال لكم شكون هو المعلم عبد السلام، المعلم عبد السلام هو لو ماري نتاع لاله زبيده، والاب نتاع سيدي محمد لو بير دي سيدي محمد. شكون هي لاله زبيده؟ هي لا فام نتاع المعلم عبد السلام و لا مامون دو سيدي محمد. نفس الشيء لو جارديني سي لو ماري دو فاطمه اي فاطمه سي لا فام دو جاردينيي سي لي فوازان نتاع لا فامي دو ناراتور نتاع سيدي محمد اكسيتيرا. غير بهكا هاد الشيما هاد الليزون حاولوا ديروا هاد الارتباط هكا باش تسهل عليكم الاجابه في الامتحانات. بالنسبه لي تيم، الا قال لكم خرجوا شكون هما لي تيم اللي كاينين في الرومون، غتقول له كاين لا فامي وكاين لا سوليتود. ما تحاولوش تفكروا شي حاجه اخرى. شكون هما لي ليو ديكري او فريكونتي، شكون هما الاماكن اللي مذكوره بزاف اولا اللي مشى لها داك لو ناراتور بزاف. دار الشوافه، لو مسيد، لو بان الحمام، لا ميزون تاعو، لا ميزون دو لاله عيشه، لو كيساريه، لو ريال، لا ميدينا، لا شامبر دو رحمه، لو سوق دو بيجوتيي،
هادو هما الاماكن الاكثر وجودا في هذا الرومو هذا. كاين لا فيل دو ريسي، شكون هي المدينه نتاع الريسي، فين وقعت هذه الاحداث هذه كامله؟ في لا فيل دو فاس. في لا فيل دو فاس، عقلوا على لا فيل دو فاس. وفاش؟ في المدينه القديمه، لا في فيل. شكون هما لي برينون دو بير اي سون ميتيي؟ الا قال لكم عطيوني شكون هو الاب، شكون هي السميه نتاع الاب نتاع لو ناراتور، وشكون هي المهنه نتاعو. الاب نتاعو نتاع سيدي محمد سي عبد السلام، اي الميتي نتاعو سي تيزيرون. شكون هي هادي؟ هي تيدير الصوف، تيخدم بالصوف. l'ordre de présentation des personnages. شكون هو l'ordre باش يبانو نتاع البريزونطاسيون تاع البيرسوناج؟ كيفاش بدا بالبيرسوناج؟ شكون هو الاول، شكون الى حتى الاخر؟ بدا بكنزه لا فويونت، اي عبد الله لي بيسيي، لي فوازان، كاين العواد، كاين رحمه، كاين زين بي فاطمه، بوزويه، كاين لي زونفون، كاين لي زونفون اللي قراو معاه في المسجد، كاين لو فقيه، كاين لاله عيشه. هنا حتى لي شون ليكسيكو مهم جدا. تيقول لك مثلا تتكون نقطه عليه، تيقول لك شكون هما لي شون ليكسيكو اللي كاينين في لو تكست. كاين لا ماجي، السحر. كاين لامبيرتي، يعني لامبيرتي هي بحال تنقولوا شي حاجه دنيئه، شي حاجه ما مزياناش، خايبه. لو ديزيسبوار او لوغور، الرعب. تنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم. حاولوا تعاودوا ترجعوا باش تفهموه مزيان. حاولوا ديروا لايك وتابوناو باش يوصلكم الجديد على والتتمه تاع لا بواط ميرفي ونتاع لي زوتر رومون اللي عندكم في الامتحان. وشكرا لكم.